يابا حبيت اليوم اسوي ريوق من ايدي الحلوة. شو نسوي؟ اول ما ندير الزيت. من الزيت. بس قولوا لي انتم من تطقوها هم يوقع القشر ويا البيض. واكيد ناخذ اللحم ونحطه بالطاوه. هذا شوفوا لي، واكيد نمطر البيض بالملح حتى يغزر. وراح ادير البيض على اللحم. شنو السالفة جاي تدير؟ شنو نسوي؟ نقلبها. اكيد المخلمه ما تحلى وما تصير طيبة اذا مو وياها طماطه وبصل طويني. والمخلمه ما تصير طيبة الا وياها شاي البيت. يابا بس شوفوا المخلمه مليانة لحم وبيض. اتحدى اي مطعم يسوي هيك مخلمه. شو نسوي؟ بس شوفوا لي كمية اللحم اللي بيها. اكيد نحط الطماطه العراقية. بسم الله. والبصل الطويني وياها نجعه من الشاي مال البيت. عمي اهل المطاعم وطبقوا على صفحة.